Non, ça va. Il n'y a que ça comme eau froide. Là. Donc elle, elle met pas d'eau, c'est ça? Elle, elle met direct l'huile. Oui. Ok. Ok, à demain. Merci. Allumez-moi ma Selena, adieu. Mariam mamma katala makki gandokuru mai don kai dakura kuma da illa zibi shere zibi shere shere wala zida su dinta wala amma ke zibi da sai marona ke da rashe ba kan Allah ma khala khala shi'a ah
الشعر ده الشيبه ده مصنعها ده ماله الصوف بس وانا وريكي شيبه ده كمان يدي لك شيء بره كده اهي بس المجروم بس انت كنت تقول اقل انا المجروم تقول اقل دخل ده بس عدلوها ده وبعدين لما يقصلها تقول بقلم الصفاي شبرات تجي خطي خلاص النفسيه دي اما القلة دي هسه علينا بدل نمشي البلديه هنا الدنيا نمشي البلديه مخلوة دي شيبتي بلدي ليه ليه ده إن الشيبة ده إن بقى حشارات ما ده أجسام ما برئيسة ده إن بقى حشارات بلدي كورا بلدي بلدي ده وتقبل تلقي تلقي بنار تشمشي فوق كومة طبعا مش بدخل راتها مش تشمشي فوق كومة تلقي فنار طبعا فور فور يا راتها مرد أنا راتها ما أصبر جي هاي مالك ساتي ما يا ترى ولا ما شاء الله بس